من الشرطة العسكرية التابعة للقوات البحرية، ومن مهامهم القيام بالحراسة وحماية المنشآت التابعة للقوات البحرية والوحدات المرافقة لها. ويليهم لواء المنشآت البحرية الأول، ومن مهامه الدفاع عن سواحل وجزر المملكة، وهم ضمن قطاع المسؤولية بتنفيذ عمليات دفاعية وتعرضية لتدمير العدو. ويليهم أيها الحفل الكريم كلية الملك فهد البحرية، وهي كلية تعليمية عسكرية للقوات البحرية تأسست في الجبال بالمملكة العربية السعودية. تهدف الكلية إلى تخريج ضباط قادرين على أداء العمل المطلوب منهم على أكمل وجه، سواء في القوات البحرية أو في حرس الحدود. ويمر أمامكم طلبة من معهد الدراسات الفنية، حيث يؤهل هذا المعهد ضباط الصف الفنيين أكاديميا وعسكريا وفنيا.